اهلا وسهلا البنات، اخباركم على خير؟ نتمنى تكونوا في احسن حال وبصحه جيدة وعواشركم مبروكه باش ما كتمناو ان شاء الله. كيف كتشوفوا غادي la gare انا وماما، la gare سلا تافريكت ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي ناخذ ال train وغنمشيو لفاس، غنمشيو عند جداتي. خديت واحد 3 ايام وبغيت نبدل شوية الجو، وجات بمناسبة ذكرى العيد المولد النبوي الشريف، غندوزوه معاها. ونتمنى هاد la vidéo هذا يعجبكم، هاد ال vlog هذا يعجبكم. ما عرفتش انا بالضبط الصراحة شنو غادي نصور فيه وشنو بالضبط شنو غادي يكون. المهم اي حاجة كانت غنشاركها معكم ولو بابسط حاجة، ونتمنى انها تعجبكم وتستحسن الاعجاب ديالكم. ونيت نبدل لكم les vidéos، ما نبقاوش غير الوصفات باش ما يطلعوش لكم في الراس وباش ما تملوش مني. نبدلوا شوية الروتينات كيف خلاوها، ونبقى مرة مرة نشارك معكم هكذايا les vlogs. المهم هذا الفيديو هذا يعجبكم، والى عجبكم ما تنساوش التعليق ديالكم، كذلك اللايكات والاشتراك في القناة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. الحمد لله البنات وصلنا على خير. دابا تكون الساعة شي 6:30 7 قل ثلث بحال هكاك. الصراحة ما كانش الاكتظاظ في la gare او في ال train، كل واحد شاد البلاصة ديالو صافي. وصلنا. المشكل الوحيد بصراحة اللي هنا كاين فاس هو الطاكسيات، صعيب باش الواحد ياخذهم. المهم لقينا طاكسي بزز ومع بدا يظلم الحال صافي كيبدا يقلل ال transport صافي. دابا غادي للدار. صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ على خير. البارح الصراحة ما عاود صورت حتى شي حاجة صافي، غير وصلنا نزلت التليفون وبقيت جالسين مع جداتي. الحمد لله لقيناها بخير وعلى خير. ودابا 11 الصباح هادي غنمشي انا وماما للمدينة، ونحاول ما امكن الا لقيت كيف ندير البنات راه نشارك معكم ونبارطاجي، واخا غير لقطات هكذا في المدينة راه نشاركها معكم. ما لقيتش راه ما غنصور حتى شي حاجة صافي. خدينا الطاكسي دابا هابطين للمدينة للرصيف. هاد البلاصة هادي كيقولوا لها البنات القرويين. الجو كان بصراحة زوين، ما كانش الجو سخون وما كانش عاوتاني البرد، كان واحد الجو اللي هو زوين. هنا هاد البلاصة هادي واحد الا جت واحد شوية واحد البلاصة تيقولوا لها جنان السبيل. صافي من هنا الطريق الاخرى كتدي الباب مفتوح، وهاد البلاصة هادي كتهبط الباب بوجلود. والمهم البنات ما عادش واش نلقى كيف ندير نجبد دابا التليفون ولا لا. صافي ها انا ماما. تديو معنا. شحال؟ هذا شحال؟ زوين. يا شتي. هذا كتصور. الناس يشوفوا. لا مرحبا اختي، مرحبا مرحبا. فين هو الورد اللي قلتي لي زوين؟ هذا بحال كلشي مزيان الا غير كاين الفرق في l'emballage، اما كل ورد واحد ديال ولكن ريحته زوينة. خلي تفضلي داخل، خلي جلسي ارتاحي مع راسك، شدك هذا جلسي ارتاحي مع راسك، خليها تصور. درهم. ايوا هذا البنات البرقوق كيحمضوه هنايا في فاس، معروف البرقوق محمض رائع لذيذ بزاف، ضروري فيما نجي لفاس اول حاجة هو اللي كنقلب عليه. فيكي كبيرة صغيرة. المهم واحد عفاك. وهذا الرايب البلدي ضروري حتى هو ناخذو هنايا. سلام البنات، اخباركم؟ على خير. صباح جديد هذا. المهم كي شفتوا معايا النقاشه جات نقشات ليا العواشر دابا هادي وذكرى عيد المولد النبوي. المهم تبارك الله عليها كتنقش غزال غزال غزال. دابا نطاكي لكم la page ديالتها في la barre d'infos، هي راه كاينه في فاس وتبارك الله عليها كتنقش زوين. ها هي الحنة، المهم راه نشفات وتبارك الله بدات كتخرج. وكسكسو بالقديد دارتو خالتي الله يعطيها الصحه، لذيذ بزاف ما شهيتكم فيه. كناخد دابا العشوب ديال الحنة والعشوب ديال الغسول. عنده بصراحة هادو فيما كنجي لفاس كناخد من عندهم، كتكون عندهم السلعة جديدة ما كتبقاش. هنا راه شحال من حاجة ما لقيتهاش عنده، دائما كيجيبوا السلعة ما كتكونش عندهم سلعه قديمة. صافي حتى من بعد نصور لكم فيديو مفصل، اولا غندخل لكم مع الفيديو نوريكم شنو خديت بالتدقيق. دير وقيله تطيح، ديري تطيحه عافاك، تطيحه. عرفتي البنات شهيت ال saucisse والطيحال، قلت لخالتي والو ضروري غناخدو، واخا دايرين الدار دايرين الحريره، ولكن شهيتو كليتو ومشيت للدار وشربت الحريره ومع التمر والشباكيه والبيض. يا سلام كنحماق البنات على هذا الرباعي هذا. كنتسطح ليهم، دارتها ماما الله يعطيها الصحة. دابا راجعين في حالنا. صافي بصراحة ما سخيناش البنات. الحنة هي تبارك الله خرجت غزاله حمراء كيف كيتمنى كل واحد، والله يسهل علينا كاملين. البنات الحمد لله وصلنا على خير وبخير وبسلام. ودابا بغيت نشارك معكم المشتريات البسيطة اللي شريت من فاس. وهذا الشيء راه موجود في كل مدينة، غير وكان ضروري الا مشيت ضروري كناخذ معايا، واخا ابسط حاجة كنجيبها معايا من تماك. وكنت اصلا باغا ندير الغسول مسقي، وخديت العشوب. المهم خديت الصابون بلدي، صابون بلدي ديال النيله الصحراوية، هي النيله راه معروفة بالفوائد ديالها. واخا انا بصراحة عمري ما جربته، ولكن قلت غنجربو ونشوف كي داير. خديت الماء ورد مقطر، هذا شكروا ليا بصراحة زوين ديال هاد ديال الجمعيات، وريحته رائعة، ريحته عرفتي بقات ما كتحيدش. واحد الحاجة البنات عمركم ما تديو على l'emballage. لقيت في حانوت واحد اخر نفس l'emballage، بقيت نقول ياك ما شمتني في الثمن، داخله ليا ب 30 درهم، ولكن راه منين رشيت والله البنات ما قدرت نشم الريحة ديالو، الريحة خايبة ماشي ديال الورد مقطر. خديت عاوتاني صرغينه مسقيه بالمزهر والمسكه والعود. تماك خديت 20 درهم. خديت عاوتاني الخزامه، خديت هادو اللي في ال sachet، وخديت بالعبار هادي ب5 دراهم. خديت هاد المعلقة هادي اللي حمقاتني، خلالي لي ب15 درهم، ب10 دراهم، قال لي 15، وندمت بصراحة اللي ما زدتش منهم. والورد شتي البنات، الورد كي عنده جديد، الورد غزال عنده وريحته زوينة. خديت هذاك الطبيق حتى هو. وهنا هادو العشوب ديال الغاسول مسقي، كل عام موالفه كندير الغاسول، ولكن هاد العام بصراحة ما درتوش، موالفه كنديرو في شهر 7 8 9 بحال هكا اللي كتكون الحرارة، ولكن ان شاء الله مازال شوية الشمس غنديرو. خديت هنايا 15 درهم ديال هاد العشوب هادو. دابا نشارككم معكم فيديو بوحديتو، العشوب ديال الغاسول والعشوب ديال الحنة. خديت الريحان، خديت كذلك شنو اخر عاوتاني، خديت الخزامه بالعبار، وخديت البابونج. هنا خديت الخزامه، خديت واحد 3 دراهم. البابونج حتى هو هادشي كله خاصني نشمشو. القرنفل حتى هو، القرنفل معروف البنات، مزيان للشعر، مزيان للجسم، مزيان لشحال من حاجة. والداد غادي تقولوا لي البنات الداد اللي راه ما زوينش، ولكن بصراحة تيقولوا ما زوينش للذات، ولكن انا كنديرو في الحنة وزوين وكيصفي وكيحيد الحبوب. المهم انا البنات الصراحة كنديرو. وهذا البريق هذا، هذا البريرد حمقني، خديته. هادو قدام هاد البرارد يجي فيه شي اتاي منعنع هو هذاك. خديت عاوتاني شنو اخر، خديت الخليع، هذا خليع ديال الريجيم بالزيت، ماشي ديال اللي ما فيهش الشحمه، 120 درهم من الكيلو، فيه غير الطراف ديال اللحم. العكس الاخر ديال الشحمه ما كيكونوش باينين فيه اللحيمات. وهذاك الطبسيل ديال البروز قالت لي ماما والو ناخذ الطبسيل البروز، قلت لها انا لا واخا عندنا منهم ولكن بغات تاخذو. خديت عاوتاني هذا الند ديال العود، ريحته غزاله غزاله بزاف، راه حليت منه درنا خلاص عند جداتي، ريحته زوينة. وقيله ب 40 درهم ولا مع 35 درهم كيدير، ما بقيتش عاقلة بالضبط. صافي هادشي اللي خديته البنات. وخديت عاوتاني الزيتون كيعجبني حتى هو، ما صورتوش لكم. المهم هادشي اللي خديت وقلت ضروري نشارك معكم.